ساعة. 5 دقايق. يا والله والله شو بدك؟ شوف وين انا موجود. ها خلاص الله يجبر خاطرك. هاي معلم كويس. هاي ضربوها من المضخة. ابو بتصير على نص الطريق، هي ما هي نص الطريق وعند الطلعة. شوف المضخة يا ابو عمار.